الحقيقه ان السؤال ده كويس جدا. السؤال بيقول هل الهاي بروتين والهاي كارب لازم بس يكونوا بعد الفاستد كارديو ولا بعد اي تمرين عادي خالص خلال اليوم؟ واللي ما يعرفش، فالفاستد كارديو هو الكارديو على معده فاضيه، يعني ما يكونش دخل جسمك اي حاجه خالص خلال اليوم. وعشان خاطر اقدر اجاوب على السؤال ده لازم اسال نفسي 3 اسئله. السؤال الاولاني، مده التمرين بتاعي كانت قد ايه؟ يعني نص ساعه غير الساعه غير ساعه ونص غير ساعتين. تاني حاجه، شده التمرين بتاعتي كانت عامله ازاي؟ ما هو برضو اللي بيمشي غير اللي بيجري غير اللي بيلعب سباحة، كل ده مختلف عن بعضه. وتالت واخر حاجة، هل ورايا تمرين تاني خلال اليوم ولا لا؟ لان انا اعرف في ناس بتنزل تمرين السباحة بتاعها الصبح وبتيجي بالليل تروح الجيم. بناء على ال3 حاجات دي هعرف احدد اذا كنت هحط هاي بروتين وهاي كارب ولا احط النسب العاديه بتاعتي خالص. لان انا لما بقول بروتين وكارب فدولت عباره عن ماكروس. الماكروس هي البروتين والكارب والفات، دي كلها بتتحدد بناء على النيوتريشن بلان، يعني النظام الغذائي بتاع حضرتك وحضرتك، عشان خاطر يسهل لكم ان كنتوا توصلوا لهدفكم بشكل اسرع. فهو ملهوش علاقه انا اتمرنت امتى، على قد ما ليه علاقه انا شده التمرين بتاعتي قد ايه، مده التمرين بتاعي قد ايه، وهل ورايا تمرين تاني ولا لا. اتمنى اكون قدرت اجاوب على السؤال، ولو عندكم اي اسئله تاني بس سيبوها لي وانا اجاوب عليكم فريد زي ده.